سي امين مرحبا. الناس اللي تسولونا على الشرف الفرص، نوريهم اخويا امين بعدا. كاين الامارات، كاين هذا، كاين الخير الحمد لله. كاين بحال هذا عاوتاني سي امين. الناس اللي باغا تبيع وتشري، الناس اللي صحاب التليفون، انستغرام، ها هي كاين هاد l'écran، هادي l'écran مزوق. ها هي خويا امين، هاد الفيديو غادي نلوحو ان شاء الله في يوتيوب. هادي l'écran مزوقه، كاين في هاد اللون وهاد اللون. كاين الخير الحمد لله، موجودة السلعة. والدريات اللي تيخدموا في التليفون، هادي l'écran مزوقه، وكاين الموديلات بزاف. هادي l'écran مزوقه حتى هي، وكاينه هادي مشرطه، l'écran مشرطه. وعندنا عاوتاني ال crêpe dégradé، هذا crêpe dégradé. ومرحبا بكم، اللي خاصو شي حاجة راه نمره التليفون. الناس اصحاب الجملة راه مرحبا. هذا crêpe dégradé. وعندنا عاوتاني بحال هذا الموديل تا هو يلاه جبناه. كاين هذا simple، هذا l'écran بهاد الزواقه هادي، شتي. وكاين عاوتاني بالعقيق، ها هي الشيخ، هادي l'écran بالعقيق. وكاين l'écran simple. اللي خاص شي حاجة كلشي نقول لكم في الاثمنه ديالو. زيد اخويا امين، كاينه l'écran عاوتاني. دابا السلعة في هاد العواشر تخدم هي l'écran وال crêpe اكثرية. هادي l'écran dégradé، شتا كي دايرة هاد التلوينه ديالها. اللي خاصو شي حاجة يتواصل معانا ويكون خير ان شاء الله. كاينه بحال هاد l'écran عاوتاني، هاي هادي l'écran مشدودة من العنق. وكاين عاوتاني l'écran ديال العقيق بحال هكا. كاين هذا خيط ديال les marques، هذا شال ديال الخيط ديال les marques، شي حاجة زوينة. الدريات اللي تيبغيو راسهم شي تخنق، هذا خيط، هذا كوتشي. وعندنا فاندي، ها ومرحبا بالجميع. زيد اخويا، عندنا بحال الموديلات عاوتاني الفولارات. هذا فولار ديال فوتون، راه فوتون راه معروف. وعندنا الشال ديالو، ها هو، ها هما الزواقات ديالو. ها السلعة موجودة الحمد لله. هاد dégradé. كاين عاوتاني هاد الكشخه، كاين هاد الكشخه حتى هي بالعقيق. وعندنا عاوتاني هاد l'écran بحال هكا، هادي مشرطه طونتيل. شي تبارك الله خدمة كي دايرة. والاثمنه اللي خاصو شي حاجة غادي نقولوها ان شاء الله في الواتساب. والناس اللي بغات دير شي بيعه وشريه راه مرحبا بها، هي السلعة موجودة. ها الكريب، هذا كريب راه زوين، هذا راه كريب رخيص. واللي خاصو شي حاجة راه مرحبا، واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. والسلعه ان شاء الله نقول اللي يتواصل معنا شوية نلوحوا السلعة في الواتساب. وتحية، وما تنساوش abonner وتعاونوا معنا، ومرحبا بكم. يلا خويا.